Bonjour chers étudiants, chers étudiants. Donc dans cette vidéo, j'aimerais bien vous expliquer le cours du marketing. Et plus précisément, on va parler d'une partie très essentielle du cours, une partie qui est très importante. Donc غادي نهضروا على la stratégie marketing. Donc شنو هي une stratégie marketing? Il faut savoir que la stratégie marketing est élaborée à partir de l'analyse des forces et faiblesses marketing de l'entreprise et d'une étude de son environnement. Donc la stratégie marketing كتالابورا à partir ديال les forces ou les faiblesses، يعني القوة والضعف ديال الشركة يعني اترافير ديك القوه واللي هي لا فورس والضعف اللي هي لا فيبليس كنقدروا اننا نديروا ليلابوراسيون ديال لا استراتيجي ماركتينغ. Très bien. خاصنا نعرفوا que واحد la chose très essentielle يعني avant de faire une stratégie marketing اول حاجه خاصنا نديرو هي une analyse. يعني on ne peut pas faire une stratégie يعني qu'après avoir fait une analyse. يعني on ne peut pas faire une stratégie يعني بلا ما نديرو une analyse, sinon on va faire une fausse stratégie à la base de rien. يعني il faut se baser sur une analyse. يعني قبل ما ان l'entreprise دير لينا une stratégie marketing خاصها اولا دير لينا une analyse. داكشي علاش حطيتها في هنايا في هي الاولى l'analyse عاد باش استراتيجي ماركتينغ. Très bien. هنايا في هاد لا فيديو هذا غادي نحاول انني نكسبليكي لكم هاد لو شيما هذا اي ماشي كله بيان سور. غادي نركز على لو دياغنوستيك انترن اي اكسترن اي لي اوبجيكتيف ابري سيغمونطاسيون سيبلاج بوزيسيونمون اي ابري من غادي تفهموا هاد لي دو شوز تري اسونسييل جو في vous expliquer la suite. دونك سوا سكرينيو هاد لو شيما هذا سوا نخليه لكم كوم ايماج واللي ما بانش لي يكتب لي في كومونتير باش انني نصيفطو ليه. دونك تري بيان نكملوا. اول ايتاب ها هي هو لو دياغنوستيك. لو دياغنوستيك عندنا انترن و اكسترن وغادي نضطر عاوتاني نرجع لهاد لو شيما هذا. دونك كتشوفوا هنا اوبجيكتيف وهنا دياغنوستيك. من هنا كنبداو دونك افون de fixer les objectifs قبل ما كنحدوا الاهداف. يعني قبل l'entreprise ما تفيكسي لينا les objectifs d'abord il doit faire un diagnostic. اولا خاصها دير واحد لو دياغنوستيك. هاد لو دياغنوستيك تيكون interne et externe. هنا schéma au cours وانا je vais essayer d'expliquer هادشي se forme يعني d'une manière très facile et d'une manière très très résumée. وتا هنا راه résumé bien sûr. donc غير هنا كتبتو شويه بلي كولور وكذا باش نفاسيليتي عليكم لا شوز. دونك دياغنوستيك كاين انترن و اكسترن. حنا سو كي نوز انتريس هو لو دياغنوستيك اكسترن. اول حاجه اسونسيال فهاد لو دياغنوستيك اكسترن هو ليتود دو مارشي. شنو هاد ليتود دو مارشي؟ هي الدراسه ديال لو مارشي. كيفاش نشرح لكم دون مانيير تري اسونسيال و تري فاسيل. دابا مثلا سوبوزون واحد الشركه ما بقاش كتغياليزي واحد لو شيفر دافير بحال الاول اللي هو تري اوغمونتي ولا مزيان، كتبقى تسائل كتقول يمكن لحقاش انا غيرت هاد لو برودوي ديالي. داكشي علاش كدير دي زيبوتيز. الا بقات الشركه كدير غير دي زيبوتيز فرضيات ما يمكنش تعطاها واحد الصوره حقيقيه على المشكل ديالها. باغ كونطخ الا دارت اون ايتود دو مارشي ومشات مثلا كدات دي كيسيونير كتسول لي كليون كتسولهم كتعطيهم اختيارات فوالا واش هاد البرودوي يعجبكم واش ما يعجبكمش شنو في نظركم خاصنا نغيرو. دونك هادشي كيعطي واحد الحلول اللي هما اللي كيساعدوا لونتربريز باش تعرف تفيكسي لي زوبجيكتيف ديالها. هذا لو دياغنوستيك اكسترن. اول حاجه هي ليتود دو مارشي، الدراسه ديال لو مارشي. ابري اون فا بارلي دو لاناليز بيستيل اي ليتود دي 5 فورس كونكورونسيال. Analyse Pestel, c'est le macro-environnement. L'analyse Pestel, il appartient au macro-environnement. غادي نعطي واحد لو بوين تري اسونسيال اللي بزاف ديال لي ستوديون مالوغوزمون تيديروا اخطاء فادحه صراحه. دونك هاد لاناليز بيستل فاش كتجي كتسولهم مثلا ما كيفرقوش. كتلقى مثلا كيقرا في اس 3 اس 4 اس 5 ولكن لا بلوبار ما كيفرقش ما بين ميكرو انفيرونمون ماكرو انفيرونمون.
نعطيكم لا بليبار ملي غنسولو نقول لك الكونكورونس يعني لاش كتنتمي غيقول لي الماكرو انفيرونمون ساشون كو هاد لا كونكورونس كتنتمي ميكرو انفيرونمون ماشي مشكل الانسان يدير دي فوت وانا غادي نحاول انني نعطيكم دي زانفورماسيون بريت يعني معلومات جاهزه يعني وخصوصا اهم لي شوز اهم لي رومارك لي شوز اللي خاص لي تبداو يعرفوهم كنقولهم هنايا. هذه غير معلومه لو ميكرو انفيرونمون ملي كنسمعوا لو ميكرو انفيرونمون هذه صافي تلصق لكم في الراس. اشنو كنفكروا اول حاجه لا كونكورونس يعني المنافسه الى بارتيان الميكرو-environnement. Les fournisseurs. حتى les fournisseurs حيت tout simplement l'entreprise شنو هي اصلا l'entreprise راه كتكون en contact direct مع les clients, les fournisseurs, la concurrence, les partenaires. المهم هاد السي عنيت بها لا كونكورونس. هادي الفورنيسور هادو لي بارتنير. كيفاش هاد لي بارتنير هادو؟ لا بنك مثلا يعني كون لونتربريز يفو بروندر ان كريدي راه كتمشي عند لا بنك كتفاسيليتي لا تاش على لونتربريز. l'entreprise فاش كتبغي باغ اكزومبل تاسيوري لاكتيفيتي ديالها كدير لاسيورونس. كذلك هذا مبين لي بارتنير فاش كتبغي لونتربريز تنقل السلعه ديالها راه كتلجا الشركه ديال الترونسبور. وكذلك لو كليون يعني صافي هادو حفظوهم عرفوهم فهموهم باللي راه لو ميكرو انفيرونمون. باغ كونطخ لاناليز بيستيل راه سي لو ماكرو انفيرونمون. نقرا لكم لاناليز بيستيل il sert habituellement à préparer une analyse SWOT. وخاصنا نعرفوا باللي بيستيل خليو هاد لو بوين ديال بريبار لاناليز SWOT غنشرحوا لكم ابري. لا شوز اللي خاصكم تعرفوا سي كو هاد بيستيل هادي هي لاكرونيم ديال PESTEL. خاصكم تعرفوا هنايا سي كو لاناليز بيستيل PESTEL politique, l'environnement politique, l'environnement économique, oui, l'environnement socio-culturel, l'environnement technologique, l'environnement écologique et l'environnement légal. يعني هي c'est l'acronyme de les environnements. يعني كنكتبوها PESTEL باش غير تحفظ ديريكتومون. نورمالمون كتكتب بالماجيسكول. Très bien. PESTEL. L'analyse PESTEL, c'est le macro-environnement. هي اللي كتمهد لينا l'analyse SWOT. فوالا هاد SWOT ولا افوم راه خاصكم تعرفوهم وتعرفوا يعني افوم كنقولوها لي فرونسي كيقولوا افوم ا توت فيبليس اوبورتونيتي ميناس. دونك لي فيبليس شنو هي لي فيبليس؟ غنمشي نشوف لكم هنا. لي فيبليس هي الضعف ديال الشركه. نقاط الضعف ديال الشركه كتكمن في لانتيريور ديال الشركه. يعني الشركه كتعرف لي فيبليس ديالها في لانتيريور ديالها. لي مناس هما التهديدات. نعطيكم باغ اكزومبل الا جات اون انتربريز انستالات في لو مارشي راه سي اش غنقول لكم. نعطيكم كاع واحد ليكزومبل باين. لا كريز دو 1929 راه اثرت لينا على الاقتصاد ولا لاكتيفيتي ديال لي زونتربريز. فاش كتجي اون كريز مثلا راه كتجي من الخارج يعني لونتربريز ما عندها حتى علاقه ولكن كتاثر. يعني راه دي مناس تهديدات. نعطيكم الاي كوميرس يعني الناس اللي كيديروا الاي كوميرس راه سا كونستيتيو واحد لا كونكورونس بالنسبه للشركه. يعني ما كيخلصوش كتلقاهم لا بليبار ما كيخلصوش لي زامبو ما كيخلصوش يعني ما كيكونش عندهم واحد لو لوايي فين كيدير السلعه في الدار وكيبيع. باغ كونطخ لونتربريز خاصها عندها دي شارج عندها خاصها تخلص ليليكتريسيتي خاصها تخلص لي زومبلويي خاصها بوكو دو شوز ترونسبور اكسيتير. دونك هادو تهديدات اللي هما هاد لي فيبليس اي لو موناس عندهم واحد لانفلونس نيجاتيف يعني واحد التاثير سلبي على الشركه. هذه راه لاناليز SWOT اللي هي نفسها افون غير هذه بالانجلي وهذه بالفرنسي. دونك نمشيو لهنايا لوريجين انترن لوريجين اكسترن في اللي عندهم اون انفلونس بوزيتيف على لونتربريز هو لا فورس هي القدره ديال الشركه القوه ديال الشركه. هذه الى كونترولي بار لورغانيزاسيون يعني شاك انتربريز كتعرف القوه ديالها. لي زوبورتونيتي هما الفرص ديال الشركات بحال مثلا فاش كتاميليورا عندنا ليكونومي دان بي يعني كيوليو عندنا كيتاوغمونطاو لي سالير لي كونسوماتور كيشريو بزاف. هادشي عنده واحد التاثير ايجابي على الشركه. والشركه اللي دخلت لا بيان سور سي عنده واحد لوريجين كي الاكسترن يعني على الاكستيريور دو لونتربريز يعني خارج الشركه.
دونك كنتمنى تكون عجبتكم لا فيديو استفدتوا. دونك نعاود اون بيتيت ريزومي على اش هضرنا على الماركتينغ استراتيجيك، هضرنا شنو هي استراتيجي، شنو هو الاناليز، شنو هي اون استراتيجي ماركتينغ، وباللي خاصنا ضروري نديرو اون اناليز افون دو فير اون استراتيجي ماركتينغ. هضرنا على لو دياغنوستيك، قلنا بلي كاين انترن و اكسترن، وهضرنا بلو بريسيزامون على لو دياغنوستيك اكسترن، وقلنا فيه 3 شوز اسونسييل اللي هما ليتود دو مارشي، لاناليز بيستيل. هضرنا على لو ماكرو انفيرونمون، الميكرو انفيرونمون ديال لونتربريز، وعطيتكم هاد الملاحظه هذه. كذلك هضرنا على لاناليز سووت، وقلنا باللي راه كاينين دي شوز اللي عندهم ان اوريجين انترن و دي شوز اللي عندهم ان اوريجين اكسترن. كاينين دي شوز اللي كي انفلونسيو نيجاتيفمون على الشركه، وكاينين دي شوز اللي كي انفلونسيو بوزيتيفمون على لونتربريز. دونك هادو راه دي شوز كي سون تري اسونسييل. غندير لكم بحال هكا غير بشويه باش حتى الا بغى شي حد يسكريني هادشي وعاود يكتبوا. دونك اكتبوا. اي ميرسي pour votre attention. Je vous souhaite bon courage.